يقول الليلة الطرقة ظما وأنا لي مني ضميت، محكم كتاب الله يوردني على عد الرواء، خلوني أسمع ما تيسر من مزامير البخيت، وانطاب راسي قمت راسي لا عماس ولا خواء. يا ذو الجلال النافع الرزاق عبدك حيث شيت، يا المقتدر مجري السحاب الغر وانسام الهوى، الباسط القدوس الآخر مالك الملك المقيت المانع البر الكريم اللي على العرش استوى، أنت الحسيب المنتقم وأنت المجيب اللي أدعيت، يا مطلع بأحوال موسى في طرف وادي طوى، وأنت اللطيف اللي تحت لطفك بقيت ولا شقيت، ما بين مستنقع هوى النفس وسباريت الغوى، وأنت المؤخر والمقدم جامع أطراف الشتيت، القابض العدل الحكم رب الجنان وما حوى. يا رب أنا جيتك ندم، جيتك ولا أدري كيف جيت، محتار مستسلم كثيف الفكر منهوك القوى، يا الله يا خالق ويا محيي العظام ويا مميت، يا الواحد الفرد المهيمن لا إله إلا هو، إنك تقدرني على فعل الجميل ليعيت في اللي صدر واللي ورد واللي سرح واللي ضوى، وإنك تذكرني بما يخفى علي اللي نسيت، وإنك تشاف العلة اللي ما لقيت لها دواء، وإنك توفقني تجعل لي مع الأبرار صيتني عديني سما الطالع رفيع المستوى، وإنك توفر لي طمأنينة وتجعل لي مبيت يرتاح من راحة ضميري فوق خط الاستواء، وإنك تلقيني صباح الخير لمني صحيت، وإنك تصدفني دروب الرزق شكل ومحتوى. الشكر لك والحمد لك قبل الرضا واليا رضيت، يا فالق الأصباح يا فالق من الحب النوى. رحم الله ابن جدلان رحمة واسعة.